السلام عليكم ورحمة الله وتعالى وبركاته. اليوم غادي نبارطاجي معكم ثلاثة المنتوجات كما كتشوفوا، كيجيو في علي اكسبريس وبدون ديوانه، كيجيوك فابور حتى للدار، كتاخذهم وكيجيوك فابور حتى للدار، ما كتخلص عليهم حتى ريال. اذا بغيتو تعرفوا الطريقة دخلوا لقناه فهيم يوتيوب HR، راه كنبارطاجي كلشي. المهم هادو تقريبا راه تقاموا عليا نقولوا كاع ب50 درهم اذا كنتو اول مرة غادي تشريو، من بعد راه كيرتفع شوية الثمن. المهم اللي بغى يعرف الطريقة يدخل. المهم كما كتشوفوا غادي نشرح لكم partie partie. هذا ال chargeur كما كتشوفوا كيدعم الشحن السريع، هو كيدعم الشحن السريع، وكذلك هذه ها هي. المهم راه تعرفوها ديال الاستحمام، كترش الماء من هنايا. وهذا كتقيس به الضوء، تشوف البلاصة واش ديت فيها الضوء بلا ما تخدم هذاك ال testeur الاخر. هو هذا كما كتشوفوا، انا نجربه قدامكم باش تعرفوا الحاجة اللي فيها الضوء. ها هو هذا، ها هو هذا البلاصة غير كتقيس هكا تيعطيك، يعني حساس بزاف. مازال كاع ما قصت كاع حتى الخيط وكي ها هو، ها شتيه، ها ماذا بعد، ها ماذا بعد، ها ماشي حتى قصت الخيط. ها باش تزيدو تعرفوا كيما بارطاجيت معكم من قبل انني اي بلاصة قصتها في الجسم ديالي كي كنشد التليفون، اي بلاصة قصتها في الجسم ديالي راه حتى هنا غير مجرد نشد داك التليفون راه الجسم ديالي كيدخل ليه الضوء، باش غادي تعرفوا. ها هو هذا كما كتشوفوا، ها اي بلاصة قصتها دابا ها هو كيضرب فيها الضوء. ها قصتها صافي. المهم هادشي، المهم الا بغيتو تشريو المنتوجات راني كنحطوهم في تليجرام ولا فيسبوك، غادي تلقاوهم. ولا تدخلوا في هاد الفيديو تلقاو الرابط يديكم الا بغيتو تاخذوا من ثلاثة المنتوجات وكيوصلكم بدون ديوانه. اذا ما تنساوش تبارطاجيو الفيديوهات باش نبقى نحط لكم ديما الجديد، ولا عنده شي سؤال ولا شي حاجة حطوا ونجاوب.